قصيدة من تأليفي واسمها كبرت قبل العشرين. كتبت القصيدة في عز حزنها وقالت: احنا مولودين ومكتوب جزء من الحياة قاسي علينا، او يمكن كلها، ما هي اصلا ما بقتش فارقة معانا، او يمكن لسه نصيبنا في الفرح مستنينا، محتاجنا بس نصبر عليه شوية ويجينا. طب لحد ما يحن علينا ويجينا، ما هو عامل زي إنسان مستكتر خيره علينا. وهنعمل ليه في طفولة ضاعت في ثورة وجوامع فيها صلوات وأهات بتتقال في الجنازات وداعا لشباب زي الورد راحوا، وشباب بيضيع في كورونا بس من غير جوامع فيها صلوات ولا أهات بتتقال في جنازات ولا حتى سلام بوداع. وإيه يوجع إنسان قد فراق من غير وداع؟ طفولة ضاعت في ثورة وشباب جاله فيروس فبقى حديث المجرة، اتوجعنا من واحنا صغار وبنشوف ضعفه واحنا كبار، عاملين نفقد في أحبة صغار وكبار. وأحلام بتتولد وتتبخر، وحلم معيد يروح لواحد تاني لمجرد إن ابن عميد. ليا وجع في الأحزان عمال بتزيد، وفي الأحلام بتطير وفي اللقى بتغيب، وفي البعد بتطول والأهات عمالة تزيد، والقلب عمال بيئن حسرة ووجع، محتاج بس الفرحة ترد فيه الروح، ما خلاص بقى عديم الروح. افتكرت جملة قالها حد زمان: أنا كبرت قبل ما أكمل حتى العشرين. ساعتها استغربت وقلت له: يا شيخ بطل أفوارة، ده هيبقى عمر فرفشة ومسخرة. سمعت صوت جوايا بيصرخ وبيبكي، وقلبي مكسور وحزين، والدموع في عيني بتتكون وتزيد. بس لقيت صوت تاني معنده، والبهجة في صوته باينة والسعادة عليه باينة. لقيت بيقول: وإيه يعني كبرنا؟ وحصل إيه يعني؟ ودعنا أحبة، أحلام راحت، طفولة ضاعت في ثورة، وشباب بيضيع في فيروس، ومفيش داعي يعني نحكي ونزود. هناخد إيه يعني لما نحكي وفي الوجع نمجد؟ زي ما قلت من شوية، لسنا نصيبنا في الفرح مستنينا، نصبر بس عليه شوية ويجينا. بس برضه ما نبقاش أنانيين ونقول يعني إننا عمرنا ما فرحنا، العكس، ده احنا ياما ضحكنا وفرفشنا وهزرنا، بس كل الحكاية وما فيها إن القلب مستني فرحة تبقى بمثابة معجزة تنسي أهاته وأوجاعه وأحزانه وانهزاماته وانكساراته. نفس الصوت قال لي: هتيجي المعجزة والفرحة بس لما نبتدي نعيش، ونقرر إننا ننسى حزن قديم، ونفكر إزاي نخلق في معجزة تخلينا نعيش. ما هو ما يبقاش كلامنا حزين، ما يبقاش كلامنا كله حزين وكلامنا كله آخره قلب مكسور، ونقول أهو أدينا مستنين الفرحة. مش هتيجي هي أصلا لما نبتدي نعيش ونفكر في معجزة نخلقها تخلينا نعيش. ما هي برضو الحياة ليها إيجابياتها وانتصاراتها، بس احنا كنا في فترة انتكاساتها، وصوت الحزن والوجع في عالمها مرفوع، بس لما نصور ونفوق منها عالمها هينزل مذلول. وهنا هتيجي المعجزة، كونك قدرت تهد حزن ووجع كان في قلبك راكز وفي عينك عايش. بس خلاص قلنا نبدأ، يمكن تعجبنك قصتنا الجديدة أكتر، وخلاص الحزن راح والوجع راح. ما أنا أصلا اتعلمت إزاي أنسى وإزاي أعيش، إزاي أبتدي من جديد ومدرك إن في النهاية هتيجي الفرحة، وعرفت معنى انسى الحزن وغنيله.